أكبر سبب للقلق للستريس وللألم في حياتي ومحدش بيكلمك عليه مش إن يكون عندك أحلام وطموحات كبيرة صعب توصلي لها زي ما ناس كتيرة فاكرة، ولا الأحلام الكبيرة ولا المسؤوليات الكتيرة ولا حتى المجتمع، ولا حاجة فيهم سبب للقلق الحقيقي. أنا هبة فوزي NLP لايف كوتش ومؤسسة نادي An Egyptian Girl، وحقيقي كل يوم بشوف نفس المشهد، بنات طموحها في السماء بس خطواتها صفر، مش لأن الحلم تقيل لأنها واقفة تتفرج على حياتها بدل ما تعيشها. وأنا كنت واحدة منهم، المهندسة اللي كان عندها حلم تعمل مكان أو منصة تساعد وتدعم وتلهم كل أنثى عشان تعيش حياتها قوة وشجاعة وشغف. وبسهر كل يوم بالليل أحط أفكار وخطط ومستنية السما تمطر الوقت المناسب والخطة المثالية، وكل يوم بصحى بنفس الإحساس. قلقي كان بيستنزفني كأني عربية واقفة بتسخن بس مش بتتحرك، موتور شغال بنزين بيضيع والعربية ثابتة، لحد ما فهمت وأدركت جملة غيرت حياتي: طموح وأحلام من غير خطوات هم سجن من القلق. الاقتباس بالظبط: ambition without actions becomes anxiety. فالحقيقة اللي أدركتها إن القلق مش بيقف غير لما تتحرك. فمش حلمك اللي مخوفك إنك واقفة مكان لغاية دلوقتي وبتقنعي نفسك إن بكرة هو الحل. قولي لي إيه أول وأبسط خطوة هتعمليها النهاردة عشان تسعي ناحية حلمك أو هدفك النهاردة دلوقتي، مش بكرة، مش بعد ما تهدي، مش بعد ما تجهزي. ولو محتاجة زقة عشان تمسكي حلمك بإيدك وتبدأي خطوات بجد، يبقى احجزي مكانك ورشة لوحة الأحلام أو الفيجن بورد ل 2026، عشان الفيجن بورد بتاعتنا مش مجرد تلزيق صور، ودلوقتي عليها عرض البينك فرايداي. اكتبي 2026 وهنبعت لك التفاصيل، وتابعي عشان ما يفوتكيش سلسلة ديسمبر، بداية جديدة للسنة الجديدة. وبس خلاص.